ألف الله ألف الله با بيت الله با بيت الله تا توبة تا توبة سا ثواب جيم جنة سا ثواب جيم جنة ألف الله با بيت الله تا توبة سا ثواب جيم جنة ألف الله ألف الله ألف الله با بيت الله با بيت الله تا توبة تا توبة سا ثواب جيم جنة سا ثواب جيم جنة ألف الله با بيت الله تا توبة سا ثواب جيم جنة ألف الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله ألف الله ألف الله با بيت الله با بيت الله تا توبة تا توبة سا ثواب جيم جنة سا ثواب جيم جنة الله الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى ভিডিওটি ভালো লাগলে সাবস্ক্রাইব করুন এবং বন্ধুদের সাথে শেয়ার করুন। पहला कलमा तय्यब तय्यब माने पाक ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ला इलाहा